طيب يلا على الباب. طيب طيب بس 40 على ايه؟ اهلا اهلا استاذه سيدرا. هاي يا طنط، ازيك؟ الحمد لله. انا جايه يمكن لسه عايزه تعزميني على الكسكسي البلدي. ايوه خلص، بس ممكن نتصرف. طيب ماشي حبيبتي، هستناكي جوه مع خزاعه على ما تحضري اي حاجه بايديك الحلوين. خش يا حبيبتي اهو قاعد جوه. ازيك يا خزاعه؟ طالما انت جيتي لحد هنا يبقى انا بقيت كويس. الله، اوضتك حلوه قوي. انا ماشي مقبوله منك يا ست سدرا. ليه؟ ايه اللي انا قلته غلط؟ بس انا مش شايف اي حلاوه في اوضتي. يعني كفايه انها اوضه خزاعه. انا ببص بقول لك ما ينفعش انا واسعش. كانت دي مجرمة، دي مسجلة. تعال اقعد جنبي يا خزاعة، عايزك في حاجة مهمة. شكلك عايزة مصلحة. اه بص، مش ده مكتب الأستاذ نعيم؟ هو مكتب الأستاذ نعيم. طب قول لي ود سلطان وحمدي هناك بيسرقوا. تخيل. معقولة؟ وصل بك الحل كده يا سلطنة؟ شوف بقى، لو سكتنا لها أكتر من كده وفضلت قعدنا في الحارة هتعمل إيه تاني؟ آه ماشي، يبقى هي اللي جابته لنفسها. بالظبط. ونعيم زهق من وجع الدماغ اللي جاية من وراها، بس برضه مستعيب إن يروح يكلمها فتقل أدبها عليه، وده ما يصحش. امال ايه اللي صح؟ الست بتقف لها ست زيها، ومفيش ست في المنطقه كلها تقدر على كارته والنسوان اللي تحت ايديها. مش انت اللي قلت كده برضو؟ اه نسوان بتوع كارته صح، هما صبايا الخير بتوع امي. يلا تعالى. ايه يا كارته الشياكه دي كلها؟ لابسه ومتأنتكه كده ورايحه على فين؟ وانت مالك؟ رايحه مشوار. خد. انا مش عارف ليه اما انت مصممه تمشيني عكس محمد صلاح. ركزي معايا عشان انا جايب لك سبوبه حلوه. بكام؟ مش تسالي يا اما ايه السبوبه الاول وبعدين تعرفي بكام؟ يا واد بطل غلبه بقى، بكام؟ ماشي خدي يا ابوكي. ايه دول يطلعوا كام دول يا خزاعه؟ 10 بواكي. وليك قدهم كمان بعد ما تخلصي. والمطلوب؟ سلطانه قلت ادابها قوي، جيب النسوان بتوعك صبايا الخير يمسكوها ياكلوها علقه وطردوها من الحارة. سلطانه؟ وعملت لهم ايه سلطانه؟ دي حالها يصعب على الكافر. كافر ايه ياما، واحنا عندنا كفار في الحته عشان يصعبوا عليها. بقول لك ايه، هو اكله ولا بحلقها؟ اه والقطه بقى كانت جايه عشان كده؟ لا جايه عشان انا وعشان كده برضه. سلطانه زودتها قوي ياما لدرجه السرقه. اه امال ايه، البت فرجتني على فيديو في سلطانه هي وحمد المصد بيسرقوا المكتب بتاع استاذ نعيم. اه ايوه ياما، الا بقى لو انت يعني كده عايزه ترفسي النعمه برجليكي. لا استغفر الله العظيم، ما دام هيدفعوا خلاص.